انا خليني اموت موت الماتوا. لا، عمرك طويل ان شاء الله. رياض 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 الكاسر قلب رياض. رياض عمره 60 سنة وتهم برياض، تقول رياض طفل يسمعك يقول رياض عمره سنه. ما يدبر. اي. ما حد يعطي. طبعا ابنها رياض مريض خطيه تعبان. ما حد يعفسه على عطشان. يعني انت هسه فنيتي حياتك لرياض. مو وليدها رياض اللي عمره فنيتي 60 حياتك سنه. لرياض انت. الى رياض الى رياض. يعني لا رياض إيه. عمره 60 سنة وتعامله كانه طفل صغير. محمود. هاي الام يا صديقي، هي هاي الام. اموت اموت اول. عمرك طويل ان شاء الله بحق محمد وال محمد. تمر على رياض ما تعوفه. صار والله صار. تنشد عليه. صار. خلافي. صار عمرك طويل ان شاء الله. وين يطير وين يروح. شرب شايك والله يجبر بخاطرك ان شاء الله. هسه القطعة هاي باسم من راح نسجلها؟ قطعه؟ السلام عليكم. باسم. زين شو رايك لما تصير نص باسمك ونص باسم رياض؟ اسوي. شوف الراش كان ما يثبت شوف الخوف على وليدها. اشربيك؟ لا. 90 سنة. ان للاسف بعض الناس وبعض الشباب لان ابنها خطيه بحاله نفسية. يتزوج يشمر امه ما يتحملها، والله زوجته ما تقبل. هلا مريم. لو بمشي. انا حاصره بقلب قدكم اوصلكم. انا خادمك والله، خدمتك انا.